السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد الطاك بارفان اكرو بارفان. هاد الطاك دارته بليزيور يوتيوبرز كوم ساناناس اي دوطخ يوتيوبرز. جي ديجا فيلمي اون فيديو على لي بارفان ورماركيت بلي عجبتكم دونك هاد لا فيديو الزوجه غادي نديروها ستيل ديفيرون. غادي نسيي نحكي لكم بارمي لي ريمارك تاع لا بروميير فيديو قلتولي حضري explique en arabe. هادريك على كل بارفان كي يريح بالعربية دونك غادي نديرو هاد الطاك و جو في بارطاجي افيك فو لي بارفان لي ديرني لي شريتهم دون ما كوليكسيون. نبدو tout de suite. هاد الطاك c'est des questions. Il contient 18 questions فيه أسئلة. chaque question غادي نجاوبو عليها. دونك نبدو ان شاء الله. دونك كيما قلنا نبدو طاق اكرو بارفان. La première question, combien de parfums as-tu? Donc حسبتهم درك شوية j'ai trouvé واحد 23 parfums. La deuxième question, quels sont les trois parfums dont tu ne pourrais pas te passer? Cite 5 si tu as plus de 50 parfums. Donc j'ai le droit de 3 parfums اللي ما نجمش نستغني عليهم. Le premier parfum كاين هذا le parfum de Pur Poison de chez Dior. هذا لو بارفان نموت عليه لي في. هذا ستان بارفان اللي شراته كاع ما سنمش عليه. ستان بارفان اللي الى سبيسيال مي تشموه ما تشموش عند ما كاش بزاف لي يديروا هذا لو بارفان. دونك سي ان بارفان جاي فلورال فيه فلور دورانجي اللي تبغي زهرة البرتقال تلقي فيه الريحة تاع فلور دورانجي ويبقى il est puissant. Donc هذا le premier parfum. Le deuxième parfum كاين هذا Alien. هذا c'est le premier parfum acheté. شريته كاع في هاد لا collection. Alien c'est l'eau de toilette extraordinaire. Le troisième parfum c'est Cartier. La panthère de chez Cartier. هادو les trois je pense كاع لا كملوا نعاود نشريهم. دونك وين كنا في لا troisième question. نبقى توجور لا دوزيام كيسيون. غادي هذا وصفته لكم. كاين لو دوزيام بارفان هذا جاي ليجي. هذا ميم كان تنجمو ديروه في ليتي كوم تنجمو ديروه بصح يلتيان بيان يشد غايه في لي فولار ولا يبقى في لي فيتمون. هذا جاي لي فيلي جربوا اليان. جاي اليان سيتروني ويعجبني انا خير من اليان لوريجينال. وهذا كارتيer لا بانتير. هذا تاني سي ان بارفان تري كلاس. هذا سي ان بارفان اللي نديره غير في لي زوكازيون بريسك و توجور مين نديره يسقسوني شراكي دايره كوم بارفان. La troisième question, c'est le parfum que tu n'aimes pas. Le parfum que je n'aime pas, c'est le parfum كاين واحد البارفان سي انجل de Thierry Mugler. هذاك جاي قاصح جاي insupportable. La quatrième question, tu portes quoi aujourd'hui? اليوم درت هذا الصباح لهنا خرجت. هذا بوازون جيرل دو شي ديور. هذا شريته لو ديرني بريسك. دوك نوريكم شريت دو وهذا معاهم ما كوليكسيون parmi les derniers اللي شريتهم. لو بوازون جيرل جاي اورينتال اورينتال فانيي. جاي شباب لي في ما جايش قاصح حداه. كاين لي في لي بغوا لي بارفان لي جاي يبان لهم قاصح. انا بور موا نبغي دي بارفان فور دونك بان لي هذاك لو بارفان اللي ما يديرونجيش اللي يقعد فيك بريسك توت لا جورني وتشمي غير انت هكا يطلق الريحه يتبدل او كور د لا جورني.
وين كنا tu portes quoi comme parfum aujourd'hui cinquième question celui que tu as appliqué en sortant tu as appliqué en sortant de la douche من نخرج من الدوش généralement ندير هادو تاع Yves Rocher les eaux de toilette هادو ملاح لي في هذا اسمهم جاردان دو موند جو بونس هاد ليديسيون تاع بكري كملت في السيت تاعهم دوك راهم دايرين نوتر هادي ليلا موف وهادي هاد لو فيغ سي فاي دو فيرفان كاين تانيك تاع فلور دو سوريزي راه عندي هذيك مازال ما حليتهاش هادو خفاف نبغيهم مين نخرج من الدوش دونك ورانا la sixième question quel était ton premier parfum لا نحكي لكم على لي بارفان كاع في الادوليسونس اللي كنت نشريهم في الديبي كاع كاين ان بارفان دو او جون هذاك لورينتال هذاك اللي جاي بوشون تاعه جاي فيولي سينون في هاد لا كوليكسيون دو بارفان لو بروميير بارفان كيما قلت لكم هذا الين extraordinaire. Le dernier parfum, la 17e question, le dernier parfum que tu as eu dans ta collection. Le dernier parfum اللي شريته في la collection تاعي شريت 3 parfums. هاد لو بارفان تاع لوف ستوري شريته افون هادو لي دو دوك نوريهم لكم. لوف ستوري راه سو زومبالاج عاده جديد كلوي اود بارفان. هذا شريته من بعد مي شميته بان لي خفيف مشيت حد لا بيريود تاع ليفر دونك خليته بلومبالاج تاعه. لي دو زوتر بارفان اللي شريتهم كاين هذا بوازون غير اللي وريته لكم دوك شويه وكاين هذا ماي بربري بلوش هادو لي دو. Ton parfum signature, c'est la 8e question. Ton parfum signature, et selon les périodes. Le parfum اللي كانوا يعرفوني به le plus اللي كانوا يعرفوني به في صحاباتي كنا نخدم انا وياه هذا ديري الين ما كانش يديروا لا ديفيرونس انتر الين مين ندير هذا لا الين اوت بارفان اوريجينال وهذا هذه سي الين او دو تواليت اكستراوردينير كان يبان لهم غير كيف هذا il est plus léger جاي سيتروني جاي فري على الين. On passe à la 9e question. Ton parfum pour une soirée. Ton parfum pour une soirée. Un seul parfum. Je dirais soit هذا. Soit هذا. Cartier La Panthère pour une occasion spéciale. Pour une soirée. Sinon هذا. Good Girl. De chez Carolina Herrera. هذا يجي في الليل نجمو ديروه جاي قاصح وجاي شباب يطلق يتبدل في الديبي يكون قاصح من بعد يعطي واحد لو فون جاي غير شباب ما نبقاش نوصف. دونك وين كنا طون بارفان بور 10e question pour le printemps un parfum léger كاين هذا ماي بربري بلاش هذاك نجمو ديروه دركم نجمو ديروه في البرينطون جاي خفيف. كاين هذا دولس دو تشيغابانا دولس هذا يريح لي فلور خفيف. كاين هادو زوج اللي يريحوا فريمون الورد. طون بارفان بور ليتي انا ما نحملش لي بارفان القويين بزاف سوا ندير هادو ميم بلوش هذا تاع ماي بربري نجم نديره في الصيف سوا ندير هادو لي زو دو تواليت اللي قلتلكم عليهم تاع ايف روشي. سينو كاين عندي واحد فوت به صيف كومبلي كملت لي لا بوتاي وشريته عاود شريته هذه نوكس او ديلاسونت
دو نوكس. هذه تريح المونوي، يبغوا المونوي ريحتها شابه. هذه تالمون اللي استعملتها، استعملت اون بوتاي، عاود زدت شريت الزوجه دارت لي فراسي. هذه ديجا راني مستعمله منها، هذه لا دوزيام بوتاي. دونك وين كنا؟ لو بارفان بور لوطون. لوطون شان كاين لا نوي تريزور على فولي. هذا ثاني كان بارفان شباب لي في. هذا ان بارفان ماشي فور كيما لا نوي تريزور اود بارفان. جاي تشمو فيه لا روز وجاي موسكي وجاي يبقى داك لو بارفان اللي ما يديرونجيش و لونتوراج ما يشموش تو الموند، بصح يبقى فيك كاع لا جورني. ان بارفان بور ليفر. je dirais un parfum pour l'hiver. كاين هذا good girl دو شي كارولينا هيريرا، جاي قاصح. كاين هذا مازال ما حكيتلكمش كاع عليه، هذا ماي بربري بلاك ماشي بلوش. هذا جاي قاصح، جاي لي فلور بصح جاي شوي، جاي قاطع، جاي يبقى ديري غير مشيت وحده تشدلك على لا جورني. بور ليفر كاين لو ليدي ميليون دو شي باكو رابان، وكاين كوكو مادموزيل دو شي شانيل. هادو نجم نديرهم في الشتا ويبقوا يشدوك على جورني. Le plus beau parfum dans ta collection. Le plus beau parfum dans ta collection. كاين هذا Good Girl de chez Carolina Herrera. Je pense que c'est le plus beau. Même هذا à la folie la nuit trésor j'ai comme du diamant. تاني شباب. 15e question. Quel est ton genre de parfum? Oriental, floral, citronné. أنا نبغي لي بارفان اللي يكونوا بارفان يكون اورينتال فلورال اورينتال توجور هذاك اللي فيه الريحه الشرقيه هذيك تاع العنبر تاع العود تاع ان شاء الله لو بروشان بارفان راني نحاول نشري واحد بارفان تاع اللي يريح العود. نصحوني لي فيكتبوا لي في كومونتير اللي يكون العود مي يكون شرقي، يكون ريحته شابه. مازال راه تلفت لي يكون بارفان تاع العود. ما كانش بزاف لو شوا في لي بارفان. كنت نخمم في ليل سحري تاع دوتشي غابانا، ما على باليش وبان لي قاصح بزاف. هذاك جاي مالغري كو الريحه تاعها جايه شابه بصح جاي ميكست. اللي جربت ان بارفان اباس دو عود ولا تقول لي. دونك كنا في كالي طون جور دو بارفان اورينتال. quel est le parfum le plus gourmand? gourmand في هاد لا كوليكسيون سي كاين هذا فيفا لا جوسي جولد كوتور. هذا جاي كوم دو فيه لودور دو كراميل، لودور دو دي فلور ميلونجي مع الكراميل، فاني كراميل لو فون تاعه. 17e question. Le parfum que tu as acheté plusieurs fois. كاين هذا حاليا. هذه سي لا 3e بوتاي اللي شريتها تاع حاليا. مام هادو لي زو دو تواليت تاع ايف روشي شريت منهم plusieurs fois. Si tu devrais éliminer un parfum, lequel? Le parfum lequel? Je dirais que هذا Viva la Juicy Gold Couture. هذا جاي شباب لي في جاي سي ان بارفان جاي ليبقى وجاي جاي سكسي. مي لي جربوا لي بارفان هادو جاد تاع ديور تاع ديور تاع شانيل تاع ما جايش لو ميم ستيل. جاي تنجموا ديروه في الدار، تنجموا ديروه كوم كاين بليزيور في اللي يعجبهم هاد لو بارفان تاع فيفا لا جوسي. انا تالمون لي سمعت لي كومونتير عليه شريته مالغري كو عجبني بصح كاين دوطخ بارفان كو جو بريفير بلوس.
دونك هذه راه فيديو تاع اليوم لي في. سمحوا لي على ليكليراج راه شويه ناقص. سيت نبارطاجي معكم لي بارفان تاوعي ونجاوب على الاسئله تاع طاق اكرو بارفان. اللي عندها تساؤل ولا تخليه لي في لي كومونتير. ماذا بيا تبارطاجوا معايا لي بارفان اللي تحبوهم نتوما، وتقولوا لي كاش بارفان يريح بريحه العود واللي يستاهل شباب. ماذا بيا تنصحوني ليه فيه. دونك هذه راه فيديو تاع اليوم لي في. حتى نتلاقوا في فيديو جديده. ما تنسوش ديروا اشتراك للقناه وديروا لايك لا فيديو. حتى نتلاقوا في فيديو جديده. السلام عليكم.